السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. يا رب تكونوا كلكم بخير وصحة بإذن الله. في فيديو النهاردة إن شاء الله هننفذ مع بعض مفرش كروشيه مدور، رسمته شكلها حلو جدا. المفرش بيبدأ معانا بشكل سداسي عبارة عن 6 أناناسات، وبعد كده بيتحول معانا لشكل دائري بنشتغله بغرزة الصدفة. آخر المفرش بنشتغل كنار بيديله شكل حلو جدا. المفرش سهل وبسيط وغرزه سهلة جدا، وسهل جدا ان اي اخت مبتدئة تنفذه. انا هنا اشتغلت المفرش بخيط غزل رقم 6 وابرة مقاس 7 للستانلس، والابرة كده يبقى مقاسها صغير. تمام. قطر المفرش طلع معايا حوالي 59 سنتي، يعني نقول 60 سنتي، واخد 152 جرام من الخيط. ده المفرش اللي انا اشتغلته معاكي في الفيديو. انا في الفيديو اشتغلت معاكي الغرزة بغرزة العمود بلفة، بس خدت عدد لفاته على 3 مرات، يعني كأنه عمود بلفتين. اما هنا اشتغلته بعمود بلفة، خدت عدد لفاته على مرتين اللي هو العمود ابو لفة العادي. فهنا اشتغلته برضو بإبرة مقاس 7 بس بعمود بلفة العادي. طلع طول القطر فيه 52 سنتي، واخد مني 132 جرام من الخيط، يعني اقل حوالي 20 جرام من الخيط، واقل برضو حوالي 8 سنتي. تمام. ده كده بيفرق معاكي من عمود بلفه لعمود اللي هشتغله معاكي في الفيديو. يعني لو حبيتي المقاس اصغر هتشتغليه بعمود بلفه، وزي ما انت شايفه برضو في العمود ابو لفه طالع مظبوط معانا جدا جدا. وده كده اللي هو العمود بلفتين. العمود بلفه بس اخد عدد لفاته على مرتين، فطلع العمود طويل وعطاله شكل جميل برضو. تمام. يلا بينا دلوقتي نبدأ مع بعض ان شاء الله في تنفيذ المفرش. وقبل ما نبدأ، لو انت لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس. وقبل ما نبدأ برضو احب اقولك انواع الخيوط اللي ممكن تشتغلي بيها. ممكن تشتغلي باي خيوط متوفرة عندك، سواء خيط حرير سلسلة، خيط غزل، خيط قطن متوسط او خيط سميك. اهم حاجة تشتغلي بالابرة المناسبة لسمك الخيط. يلا بينا نبدأ مع بعض ان شاء الله في تنفيذ المفرش. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة بنبدأ بعمل عقدة البداية. بعد كده بتشتغلي 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. بتقفلي بمنزلقة على أول سلسلة، تدخلي كده جوه السلسلة وتسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليك. السطر الأول بدايته بترتفعي 4 سلاسل، 1 2 3، ودول كده بنعتبرهم آخر عمود معانا في السطر. بعد كده بتشتغلي السلسلة الرابعة، دي فرق ما بين الأعمدة والأعمدة اللي بعدها. انا هنا هشتغل العمود بلفة بس هتعامل معاه على انه عمود بلفتين، يعني هاخد عدد لفاته على 3 مرات. ده هيكبر معانا المفرش وبيدي كمان العمود شكل حلو. لو انت عايزة تشتغلي بعمود بلفة عادي فاشتغلي عادي. تمام. هنشتغل كده 3 اعمدة بلفة، بس هناخد عدد اللفات على 3 مرات. تسحبي اللفة وتبقي طبعا واخدة معاكي الخيط تحت الشغل. بعد كده بقى بتتعاملي معاه على انه عمود بلفتين، بس هنا بقى هناخد اول لفة لوحدها، وبعدين لفتين كده اشتغلنا اول عمود. هتدخلي وتشتغلي تاني عمود، بتسحبي اللفة وبتاخدي اول لفة لوحدها، وبعدين لفتين كده بناخد عدد لفته على 3 مرات. هتشتغلي تالت عمود، تاخدي اول لفة لوحدها وبعدين لفتين كده اشتغلنا 3 اعمدة. حتى بتشتغلي بعدهم سلسلة، فكده اشتغلنا 3 اعمدة سلسلة. تاخدي لفة على الابرة وتشتغلي 3 اعمدة، ودول ال3 اعمدة رقم 2، وبتاخدي عدد اللفات زي ما انت شايفة كده، لفة لفتين. انت كده خلاص عرفتي طريقة العمود اللي هنشتغل بيها. ولو عايزة تشتغلي بعمود بلفة زي ما قلتلك اشتغلي بعمود بلفة عادي. كده اشتغلنا اول عمود. هتشتغلي تاني عمود، كده تالت، وسلسلة. هتشتغلي تالت 3 أعمدة، 1 2 3، سلسلة. رابع 3 أعمدة، 1 2 3، وسلسلة. خامس 3 أعمدة، 1 2 3، وسلسلة. احنا كده اشتغلنا 5 من ال3 أعمدة ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلة، وكنا شغالين في الأول ارتفاع ال3 سلاسل، فدول يعتبروا تالت عمود. هتدخلي وتشتغلي 2 عمود، 1
2. وبتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي بنعتبرهم عمود، فكده هيكملهم عينة تلاتة، وهيبقى عندك بعد ما بتقفلي سلسلة، ودي الفرق ما بين التلات أعمدة واللي بعده. فاحنا كده السطر الأول عندنا فيه 6 من التلات أعمدة، ما بين كل تلات أعمدة واللي بعدهم سلسلة. 1 2 3 4 5 6. تمام. بعد كده بتقصي الخيط اللي كنت واخداه تحت الشغل. السطر التاني بدايته هتدخلي بمنزلقة جوه السلسلة، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليه، وبترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم أول عمود. احنا بنرتفع للسطر 3 سلاسل بس، بناخد العمود أبو لفة هنا على 3 مرات زي ما شفتي. هتشتغلي بعد كده عمودين، 1 2، فكده يعتبر اشتغلنا 3 أعمدة. سلسلتين وتدخلي جوه السلسلة للمرة التانية تشتغلي تاني 3 أعمدة، 1 2 3. كده اشتغلنا صدفة من 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة جوه السلسلة. هتشتغلي بعد كده سلسلة واحدة وتدخلي جوه السلسلة اللي بعدها، بتسيبي ال3 أعمدة وتدخلي جوه السلسلة، بتكرري. يبقى الجزء اللي بيتكرر معانا هو ده، انك بتشتغلي صدفة من 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة. كده أول 3 أعمدة بعدهم سلسلتين، وبتدخلي تاني جوه السلسلة تشتغلي 3 أعمدة. يبقى جوه السلسلة بنشتغل 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة، ودي كده اسمها صدفة. بعدها سلسلة. هتكرري، والجزء هنا بيتكرر معانا في السطر 6 مرات. في الأول بيتكرر معانا 6 مرات، وبعد كده بقى بيتحول معانا للشكل المدور. تمام. هتكرري كده لحد الآخر. آخر السطر التاني بعد ما كررتي واشتغلتي السلسلة، بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليه. كده بقى هيبان معانا ان الجزء بيتكرر معانا في السطر 6 مرات. هتعدي كده عندنا من الصدفة سلسلة 6، 1 2 3 4 5 6. السطر التالت بدايته هندخل بمنزلقات لحد السلسلتين، فبتدخلي بمنزلقة يعتبر كده على تاني عمود، منزلقة على التالت، ومنزلقة جوه السلسلتين، وهنشتغل جوه السلسلتين نفس الصدفة، فبترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود وتشتغلي عمودين، 1 2. كده بقى عندنا 3 أعمدة، سلسلتين و3 أعمدة جوه نفس السلسلتين، 1 2 3. كده اشتغلنا الصدفة، 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة، سلسلتين، وبتشتغلي غرزة حشو جوه السلسلة، وسلسلتين. وهو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي. ما بيتكرر معاكي بتدخلي جوه سلسلتين الصدفة، تشتغلي صدفة من 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة، 1 2 3، وسلسلتين 3 أعمدة، 1 2 3. كده اشتغلنا الصدفة. بعد الصدفة بيبقى عندنا سلسلتين حشو سلسلتين، فبتشتغلي السلسلتين وجوه السلسلة بتشتغلي حشو، وبعدها سلسلتين وبتكرري صدفة، سلسلتين حشو سلسلتين. هتكرري كده لحد الآخر. آخر السطر التالت بعد ما اشتغلتي السلسلتين حشو جوه السلسلة وبعدين سلسلتين، بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. ده كده شكل السطر التالت شبه الوردة كده. بعد كده هنشتغل في السطر الرابع، بندخل برضه بمنزلقات لحد جوه السلسلتين، تدخلي منزلقة وبعدين منزلقة على العمود اللي بعده، ومنزلقة جوه السلسلتين. وهنا هنشتغل الصدفة بس بين 3 سلاسل، فهترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود وتشتغلي عمودين، 1 2. كده بقى عندنا 3 أعمدة. بعد ال3 أعمدة هتشتغلي 3 سلاسل مش 2 زي تحت، 1 2 3. تاخدي بالك كده عشان في السطر الجاي هنشتغل جواهم أعمدة، يعني هنشتغل جواهم 6 أعمدة. تمام. هتشتغلي كده عمود 2 3، فكده اشتغلنا الصدفة من 3 أعمدة، 3 سلاسل 3 أعمدة، سلسلتين،
وتدخلي جوه اول سلسلتين اللي قبل غرزة الحشو وتشتغلي غرزة حشو، وجوه السلسلتين اللي بعد غرزة الحشو بتشتغلي غرزة حشو، يعني بنشتغل غرزتين حشو ورا بعض كده، مفيش فرق سلاسل ما بينهم، وبعدين سلسلتين، وبتكرري نفس اللي اشتغلناه كده. تمام، يبقى هتشتغلي جوه السلسلتين صدفة من 3 أعمدة، 3 سلاسل، 3 أعمدة، عمودين وكده 3، وبعد كده بتشتغلي 3 سلاسل و3 أعمدة. تمام كده اشتغلنا الصدفة من 3 أعمدة، 3 سلاسل، 3 أعمدة، سلسلتين حشو جوه أول سلسلتين، وبعد كده بتشتغلي حشو جوه السلسلتين اللي بعدهم، يعني 2 حشو ورا بعض، وبعد كده بتشتغلي سلسلتين، وبنكرر بقى كده الصدفة سلسلتين حشو حشو سلسلتين، هو ده اللي هيتكرر معاكي لحد الآخر. آخر السطر الربع بعد ما اشتغلتي آخر سلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. ده كده شكل السطر الرابع. السطر الخامس هنشتغل على الأعمدة، يعني مش هندخل بقى بمنزلقات زي السطور اللي تحت، هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على أول عمود، وبتشتغلي عمودين، عمود على تاني عمود وعمود على التالت، فكده اشتغلنا على 3 أعمدة، 3 أعمدة، سلسلتين، وبتدخلي جوه ال3 سلاسل تشتغلي 6 أعمدة، وال6 أعمدة دول هيبقوا أول سطر في الأناناس، السطر التأسيسي بتاعها. هتدخلي كده وتشتغلي 6 أعمدة، 1 2 3 4 5 6. اشتغلنا 6 أعمدة جوه ال3 سلاسل، سلسلتين، وعلى ال3 أعمدة هتشتغلي على كل عمود عمود، 1 2 3. فكده بقى عندنا 3 أعمدة سلسلتين، 6 أعمدة سلسلتين، 3 أعمدة، بعدهم بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، بيعدوا بقى من فوق السلسلتين حشو حشو سلسلتين، وبتكرري بنروح على 3 أعمدة تشتغلي على كل عمود منهم عمود، 1 2 3، وسلسلتين، تدخلي جوه ال3 سلاسل تشتغلي 6 أعمدة، وزي ما قلتلك دول كده السطر التأسيسي للأناناس. كده عمودين 3 4 5 6، كده بقى عندنا 6 أعمدة، نعدهم برضو كده، 1 2 3 4 5 6، بعدهم سلسلتين، عندنا ال3 أعمدة اللي تحت بتشتغلي على كل عمود منهم عمود، 1 2 3. تمام، بعد ما نشتغل 3 أعمدة بتشتغلي 3 سلاسل، وبتكرري بقى 3 أعمدة سلسلتين، 6 أعمدة سلسلتين، 3 أعمدة، وبعدين 3 سلاسل، هو ده كده الجزء اللي هيتكرر معاكي. آخر السطر الخامس بعد ال3 سلاسل الأخيرة بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر السادس هنشتغل على ال3 أعمدة على كل عمود عمود، فهترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم أول عمود، وتشتغلي عمودين على كل عمود عمود، 1 2، فكده بقى عندنا 3 أعمدة على ال3 أعمدة، بعد ال3 أعمدة 4 سلاسل، 1 2 3 4، وهنا عندنا 6 أعمدة هنشتغل عليهم 6 أعمدة ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، فعلى أول عمود بتشتغلي عمود وسلسلة، على التاني عمود سلسلة، على التالت عمود سلسلة، كده 4 وسلسلة، 5 سلسلة، والسادس بيبقى فيه بعديه 4 سلاسل مش سلسلة. تمام، زي ما كان قبل الأول 4 سلاسل، بعد السادس 4 سلاسل، فهتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، فكده بقى عندنا
6 من العمود، 1 2 3 4 5 6 ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، فعندنا 5 من السلسلة، 1 2 3 4 5. بعد ال4 سلاسل هنشتغل على كل عمود من ال3 عمود، 1 2 3. تمام. فكده عندنا 3 أعمدة 4 سلاسل، 6 أعمدة من كل عمود واللي بعده سلسلة، وبعدين 4 سلاسل 3 أعمدة. الفرق ما بين الجزء واللي بعده هيبقى سلسلتين، تحت كان 3، ونبدأ نكرر الجزء ده. تمام. بيكرر معانا 6 مرات. هتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3. 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبتشتغلي على كل عمود عمود، 1 وسلسلة، 2 سلسلة، 3 سلسلة، 4 سلسلة، 5 سلسلة. وبعد السادس بتشتغلي 4 سلاسل. بعد ما بتشتغلي السادس عمود بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، و3 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 وسلسلتين، وتبدأي تكرري. الجزء بيتكرر 6 مرات بس. تمام. هتكرري الجزء ده من أول ال3 أعمدة لحد السلسلتين، بيتكرر 6 مرات. آخر السطر السادس بعد ما اشتغلتي السلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل ارتفاع. ده كده شكل السطر السادس. احنا عندنا هنا هتتكون الأناناسة، أما هنا الجزء ده اللي هو عبارة عن 3 أعمدة، والجنب التاني 3 أعمدة، دول كده كأنهم ورقتين شجر تحت الأناناسة. خلصوا معانا في السطر ده كده. تمام. بعد كده هنشتغل في السطر السابع، فهندخل بمنزلقات لحد جوه ال4 سلاسل. هتدخلي كده بمنزلقة على أول عمود، ومنزلقة على التاني اللي هو يعتبر التالت معانا، ومنزلقة جوه السلاسل. وهنشتغل برضو جوه السلاسل 3 أعمدة. هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وتشتغلي عمودين، 1 2. كده بقى عندنا 3 أعمدة. بعد ال3 أعمدة هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. وهنبدأ بقى في سلاسل الأناناسة. هنشتغل غرزة حشو جوه السلسلة اللي ما بين العمودين. بنشتغل غرز الحشو جوه السلسلة. تمام. اشتغلنا كده غرزة حشو، هتشتغلي 3 سلاسل، دول كده سلاسل الأناناسة. بعد كده بتشتغلي غرزة حشو جوه السلسلة اللي بعدها، 3 سلاسل، حشو جوه السلسلة اللي بعدها، 3 سلاسل، حشو، اشتغل الحشو جوه السلسلة، و3 سلاسل وحشو. كده عندنا من ال3 سلاسل ما بين كل 3 واللي بعدهم حشو، عندنا من ال3 سلاسل 4، 1 2 3 4. أول سطر من الأناناسة عبارة عن 4 من ال3 سلاسل. هتشتغلي بعدهم 4 سلاسل، وتدخلي جوه السلاسل قبل ال3 أعمدة. احنا خلاص مش هنشتغل على الجزء ده كده، ال3 أعمدة دول مش هنشتغل عليه. هتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. ال3 أعمدة دول اللي هم كانوا تحت خلصوا معانا، وبقوا كأنهم ورقتين شجر تحت الأناناسة. أما ال3 أعمدة اللي قبل الأناناسة وال3 أعمدة اللي بعدها دول كده هيبقوا برواز حوالين الأناناسة. تمام. كل ما بنشتغل الأناناسة عدد سلاسلها بيقل، والأعمدة بتقفل على بعض. هتشتغلي بعد ال3 أعمدة 4 سلاسل، 1 2 3 4. وبتعدي بقى من فوق ال3 أعمدة سلسلتين 3 أعمدة. هو ده كده الجزء اللي هيتكرر معاكي، مش فيه الشغل على ال3 أعمدة. هتدخلي جوه ال4 سلاسل، تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، 4 سلاسل، 1 2 3 4. وبنبدأ بقى في سلاسل الأناناسة بنشتغل غرزة الحشو جوه السلسلة. بعدها 3 سلاسل، ودول أول 3 سلاسل حشو جوه السلسلة، تاني 3 سلاسل حشو جوه السلسلة، تالت 3 سلاسل
حشو جوه السلسلة، رابع 3 سلاسل. تمام، فكده عندنا 4 من ال3 سلاسل وما بينهم حشو طبعا. تمام، دول كده سلاسل الأنانيس. بعد كده بتشتغلي 4 سلاسل وبتدخلي جوه السلاسل اللي قبل ال3 أعمدة، تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. ده كده الجزء بتاع الأنانيس. بعدهم بيبقى فيه 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبتكرري الشغل بقى. هنا بتسيبي ال3 أعمدة سلسلتين 3 أعمدة وتبدأي من جوه ال4 سلاسل. تمام، هو ده كده اللي هيتكرر معاكي من أول ال3 أعمدة اللي اشتغلناهم جوه ال4 سلاسل لحد ال4 سلاسل. تمام، هتكرري كده لحد الآخر. آخر السطر السابع بعد ما اشتغلتي ال4 سلاسل بتقفلي المنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر الثامن هندخل بمنزلقات لحد ما نوصل جوه السلاسل، فهتدخلي بمنزلقة على العمود ومنزلقة على العمود اللي بعده ومنزلقة جوه ال4 سلاسل. وهنبدأ بقى في السطر الثامن هتشتغلي جوه السلاسل 3 أعمدة. ال3 أعمدة دول هيبقوا قبل الأناناسة وبعد الأناناسة، مستمرين معانا. هترتفعي 3 سلاسل وبتشتغلي عمودين، 1 2. هنا بقى هيبقى بعد ال3 أعمدة 3 سلاسل مش 4، 1 2 3. تمام، وبتدخلي جوه سلاسل الأناناسة ما بين غرزتين حشو كده، بتدخلي جوه ال3 سلاسل تشتغلي غرزة حشو، 3 سلاسل غرزة حشو، 3 سلاسل غرزة حشو. بنشتغل هنا بقى غرزة الحشو جوه ال3 سلاسل، 3 سلاسل حشو جوه ال3 سلاسل. فكده قالوا معانا وبقى عندنا 3 من ال3 سلاسل، 1 2 3. هتشتغلي بعدهم 3 سلاسل، 1 2 3، وبتدخلي جوه السلاسل اللي قبل ال3 أعمدة تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. فاحنا كده بقى عندنا 3 أعمدة 3 سلاسل، وبعدين اشتغلنا في الأناناسة عندنا 3 من ال3 سلاسل وطبعا ما بينهم حشو، وبعدين 3 سلاسل 3 أعمدة. هنا بقى هنشتغل بعد ال3 أعمدة سلسلة، وبتدخلي جوه ال4 سلاسل اللي ما بين الجزء واللي بعده تشتغلي صدفة من 3 أعمدة، 1 2 3، سلسلتين 3 أعمدة، 1 2 3. احنا كده اشتغلنا صدفة من 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة جوه ال4 سلاسل، وبعدهم سلسلة. قبل الصدفة سلسلة وبعد الصدفة سلسلة. ده كده الجزء اللي بيتكرر. اشتغلوا معاكي كده على السريع. تمام، بعد السلسلة بتدخلي جوه ال4 سلاسل تشتغلي 3 أعمدة. بداية التكرار عندك من أول ال3 أعمدة اللي جوه السلاسل، و3 سلاسل، 1 2 3. وبتشتغلي في سلاسل أناناس، حشو جوه السلاسل و3 سلاسل، ودول أول 3 سلاسل، حشو، تاني 3 سلاسل، حشو، تالت 3 سلاسل، وحشو. تمام، كده بقى عندنا 3 من ال3 سلاسل ما بينهم حشو، 3 سلاسل. تاخدي بالك ان كده بقوا 3 سلاسل مش 4. تمام، وبتدخلي جوه السلاسل اللي قبل ال3 أعمدة تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. بعد كده بتشتغلي سلسلة واحدة بس، وبتشتغلي جوه ال4 سلاسل صدفة من 3 أعمدة، 1 2 3، سلسلتين و3 أعمدة، 1 2 3. وزي ما قبل الصدفة سلسلة بعدها برضو سلسلة، تشتغلي السلسلة وتبدأي تكرري. هو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد الآخر. تمام، هتكرري كده ونرجع نكمل.
اخر السطر الثامن بعد ما اشتغلتي الصدفة وبعدها السلسلة بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر التاسع بدايته هندخل بمنزلقات، منزلقة على العمود ومنزلقة على العمود اللي بعده ومنزلقة جوه التلات سلاسل، وهنشتغل جوه التلات سلاسل 3 أعمدة، 1 2 3. في الأول بنرتفع التلات سلاسل باعتبارهم عمود ونشتغل عمودين. زي ما انت شايفة الأعمدة ماشية معانا كده، وبعدين هتقفل على الأنانيس، هتشتغلي بعدهم 3 سلاسل. يبقى كده اشتغلنا 3 أعمدة 3 سلاسل. جوه التلات سلاسل بتوع الأناناسة هتشتغلي حشو 3 سلاسل، حشو جوه 3 سلاسل و3 سلاسل وحشو. كده قالوا معانا عدد التلات سلاسل وبقوا 2، 1 2. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل وتدخلي جوه التلات سلاسل اللي قبل التلات أعمدة، تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. ده كده الشكل بتاع الأناناسة وقبلها الأعمدة عاملين برواز. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل. هنا كان ما بين التلات أعمدة والصدفة سلسلة تحت، أما هنا هيبقوا 3، 1 2 3. وبتسيبي بقى الجزء ده كله وتدخلي جوه سلسلتين الصدفة، تشتغلي نفس الصدفة من 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة، كده 3 أعمدة، بعدهم سلسلتين وتشتغلي في نفس السلسلتين كده 3 أعمدة. زي ما انت شايفة كده الصدفة فوق الصدفة، والصدفات دي هتبقى فوق بعض كده، تمام. بعد الصدفة بتشتغلي 3 سلاسل، وهو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي. هتشتغلي 3 أعمدة، تمام. بتسيبي بقى 3 أعمدة سلسلة 3 أعمدة وتدخلي جوه ال3 أعمدة، جوه ال3 سلاسل اللي بعد ال3 أعمدة اللي قبل الأنانيس، تشتغلي جواهم 3 أعمدة. زي ما انت شايفة كده لما بنشتغل جوه السلاسل الأعمدة بتمشي معانا كده. هتشتغلي 3 سلاسل حشو، كده بنشتغل في الأناناسة 3 سلاسل حشو، وبعدين بنشتغل تاني 3 سلاسل وحشو. فكده الأناناسة بقت عبارة عن 2 من ال3 سلاسل ما بينهم حشو، 3 سلاسل، وبتشتغلي 3 أعمدة جوه ال3 سلاسل اللي بعد الأناناسة. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وبنشتغل الصدفة. يبقى الجزء اللي بعد الأناناسة، اللي بعد ال3 أعمدة بتوع الأناناسة، بيبقى 3 سلاسل صدفة 3 سلاسل. كده اشتغلنا الصدفة فوق الصدفة، بعدها 3 سلاسل، وبتكرري بقى بتروحي جوه ال3 سلاسل اللي بعد ال3 أعمدة اللي قبل الأنانيس، تمام. هو ده كده الجزء اللي هيتكرر معاكي من أول ال3 أعمدة لحد 3 سلاسل اللي بعد الصدفة. آخر السطر التاسع بعد ما كررتي ده كده زي ما انت شايفة الشكل عندك، آخر 3 سلاسل اشتغلتي كده، آخر 3 سلاسل هتقفلي بمنزلقة. تمام. احنا عندنا هنا الصدفة دي بتطلع معانا بالشكل ده، تمام، عشان لو لقيتي اي كشكشة ما تقلقيش، تطلع معانا كده بالشكل ده، تمام. وبعد كده بقى لما بنشتغل بيتحول المفرش للشكل المدور، تمام. السطر العاشر هندخل برضو بمنزلقات. هو في الباترون مختلف عن كده، بس انا غيرت كده شوية عشان يبقى كله بقى بتدخلي بمنزلقات، ما يبقاش فيه في اخر كل سطر في اختلاف ونبدأ من نص الجزء، تمام. يعني في الباترون في اختلافات عن اللي شغالين. هتشتغلي السطر العاشر بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود وبتشتغلي عمودين. فاحنا كده بنشتغل جوه ال3 سلاسل اللي قبل الأنانيس، وهنا بنشتغل جوه ال3 سلاسل اللي بعدها، فبيمشي معانا بالشكل. هتشتغلي 3 سلاسل حشو،
جوه التلات سلاسل بتوع الانانيس، 3 سلاسل حشو. وكده قالوا معانا سلاسل الاناناسة وبقوا 3 بس، تعتبر خلصت معانا 3 سلاسل. وبنشتغل جوه التلات سلاسل اللي بعد الاناناسة 3 اعمدة. ده كده الشكل عندك بتاع الاناناسة بيتقفل اهو، قربت تخلص معانا. بعد كده هتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وبتدخلي جوه التلات سلاسل اللي ما بين الاناناسة والصدفة تشتغلي عمود، وبعده 3 سلاسل، وبعدين بتشتغلي الصدفة جوه سلسلتين الصدفة. زي ما قلت لك الصدفات دي هتبقى فوق بعض، بتشتغلي نفس الصدفة 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة. تمام، اشتغلنا الصدفة. بعد الصدفة هيبقى عندك برضو زي قبلها، يعني هيبقى عندك 3 سلاسل عمود 3 سلاسل، فبتشتغلي 3 سلاسل، وجوه ال3 سلاسل بتشتغلي عمود. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل وتكرري. هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي من اول ال3 اعمده لحد ال3 سلاسل اللي بعد العمود. احنا هيبقى عندنا بعد الاناناسه 3 سلاسل عمود 3 سلاسل، وبعد الصدفه 3 سلاسل عمود 3 سلاسل. بتكرري، فبتدخلي جوه ال3 سلاسل اللي بعد ال3 اعمده اللي قبل الاناناسه، تشتغلي ال3 اعمده، 3 سلاسل، وبعد كده بتشتغلي حشو و3 سلاسل واحدة بس وحشو. كده عندنا 3 سلاسل واحدة، 3 سلاسل و3 أعمدة جوه ال3 سلاسل اللي بعد الأناناسة. وبعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، فاحنا كده اشتغلنا الجزء اهو بتاع الأناناسة. تمام. بعد كده بقى بتشتغلي بعد ال3 سلاسل عمود، 3 سلاسل صدفة، وبعد ما بتشتغلي الصدفة بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3 عمود جوه ال3 سلاسل و3 سلاسل، ويبدأ بقى معاكي التكرار. بتشتغلي 3 أعمدة جوه ال3 سلاسل وبتكرر. هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي، اللي بيكرر معاكي من أول ال3 أعمدة اللي قبل الأناناسة لحد ال3 سلاسل اللي بعد العمود. وزي ما انت شايفة عندنا ما بين الأناناسة والصدفة 3 سلاسل عمود 3 سلاسل، وبرضه نفس الكلام بعد الصدفة. تمام، هتكرري الجزء ده كده لحد الآخر. آخر السطر العاشر بعد ما اشتغلتي ال3 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ال11 بدايته هندخل بمنزلقات لحد جوه السلاسل، هتدخلي بمنزلقة على العمود، ومنزلقة على العمود اللي بعده، ومنزلقة جوه السلاسل. وبنشتغل جوه السلاسل 3 أعمدة، ترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود. كده ده بداية السطر ال11 معانا. وتشتغلي العمودين، 1 2. بعد ال3 أعمدة 3 سلاسل، 1 2 3. واحنا هنا عندنا 3 سلاسل واحدة بس، هندخل جواها ونشتغل غرزة حشو و3 سلاسل. كده انتهت معانا الأناناسة واشتغلنا فوقيها غرزة حشو. هتدخلي جوه السلاسل اللي قبل ال3 أعمدة تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. ده كده الشكل عندنا. بعد كده هتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3. وعندنا هنا 2 من ال3 سلاسل جوه أول 3 سلاسل هتشتغلي عمود، بعده 3 سلاسل جوه ال3 سلاسل اللي بعدهم بتشتغلي عمود و3 سلاسل.
فكده بقى عندنا من بعد الأناناسة 2 من العمود و3 من ال3 سلاسل. تمام، زادوا عن السطر اللي تحت 3 سلاسل عمود، واحنا هنا كل ما هنشتغل سطر هيزيد معانا عدد الأعمدة. هتدخلي جوه الصدفة تشتغلي الصدفة، جوه السلسلتين بتشتغلي صدفة من 3 أعمدة وسلسلتين 3 أعمدة. واحد، اتنين، تلاتة. واحنا عندنا الأعمدة اللي ما بين الأناناسة والصدفة هم اللي بيبقوا ما بين الصدفة والأناناسة، فهتشتغلي 3 سلاسل عمود جوه السلاسل، و3 سلاسل عمود جوه ال3 سلاسل رقم 2، و3 سلاسل. وده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي. تمام، هنبدأ بقى في التكرار. فهتشتغلي جوه ال3 سلاسل اللي قبل الأناناسة بتشتغلي 3 أعمدة، واحد، اتنين، تلاتة، 3 سلاسل حشو جوه 3 سلاسل الأناناسة، 3 سلاسل، 3 أعمدة جوه ال3 سلاسل اللي بعد الأناناسة. ده كده الجزء بتاع الأناناسة. تمام، بعد كده بقى بنشتغل في الجزء اللي بيبقى ما بين الأناناسة وما بين الصدفة وما بين الصدفة والأناناسة، فبيبقى عندنا 2 من العمود و3 من ال3 سلاسل، 3 سلاسل عمود، 3 سلاسل عمود و3 سلاسل. وبعدين بنشتغل في الصدفة جوه سلسلتين الصدفة، بتشتغلي الصدفة والصدفات زي ما انت شايفة كده بيبقوا فوق بعض، واحد، اتنين، تلاتة، سلسلتين و3 أعمدة، 3 سلاسل عمود جوه أول 3 سلاسل، 3 سلاسل، وده كده تاني عمود جوه تاني 3 سلاسل و3 سلاسل. تمام، هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي زي ما انت شايفه كده. احنا كده اشتغلناه مرتين، هتكرري كده من اول ما اشتغلنا ال3 أعمدة اللي قبل الأناناسة لحد ال3 سلاسل اللي بعد تاني عمود. اخر السطر ال11 بعد ما اشتغلتي ال3 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ال12 بدايته هندخل بمنزلقات لحد جوه السلاسل، فهتدخلي بمنزلقة على العمود ومنزلقة على العمود اللي بعده ومنزلقة جوه السلاسل. وبنبدأ بقى بداية السطر ال12 اللي هو بنرتفع 3 سلاسل باعتبارهم عمود وبتشتغلي عمودين. كده اشتغلنا 3 أعمدة، وزي ما انت شايفة كده البرواز ده خلص معانا، فهتشتغلي سلسلتين 2 وتدخلي تاني جوه ال3 سلاسل اللي بعدهم تشتغلي 3 أعمدة. ده كده الشكل، وكده فاضل لنا سطر واحد ويخلص معانا البرواز اللي حوالين الأناناس. 3 سلاسل عمود جوه السلاسل، 3 سلاسل عمود جوه السلاسل، 3 سلاسل عمود جوه السلاسل و3 سلاسل. فكده زاد معانا عدد العمود وبقوا 3، كان 1 بقوا 2 وبعدين بقوا 3. بعد كده بتشتغلي الصدفة 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة، بعد الصدفة بيبقى عندك 3 سلاسل عمود نفس اللي قبل الصدفة، 3 سلاسل ودول كده تاني عمود
3 سلاسل وتالت عمود و3 سلاسل. ده كده الشكل عندك تمام. زي ما انت شايفه كده البرواز ده خلاص فاضل له سطر ويخلص معانا. بعد كده بتبتدي تكرري بنفس الطريقه. فلما هتكرري هتشتغلي 3 اعمده جوه ال3 سلاسل اللي فوق الانانيسه بقى، خلاص ما بقاش فيه ايه قبلها ولا بعدها. هتشتغلي سلسلتين 2 في الجزء ده هنا، سلسلتين 2، وبعد كده بتشتغلي ال3 اعمده اللي ايه رقم 2. تلات سلاسل عمود، 3 سلاسل تاني عمود، 3 سلاسل تالت عمود، 3 سلاسل. فكده بقى عندنا 3 من العمود، وبنشتغل الصدفة. تلات أعمدة سلسلتين 3 أعمدة. بعد الصدفة هيبقى عندك نفس عدد الأعمدة والسلاسل اللي قبلها. هتشتغلي 3 سلاسل عمود، 3 سلاسل تاني عمود ده، 3 سلاسل عمود و3 سلاسل. وبيبدأ بقى معاك التكرار بالثلاث أعمدة سلسلتين 3 أعمدة. فبتكرري كده من أول ال3 أعمدة سلسلتين 3 أعمدة لحد ال3 سلاسل اللي بعد تالت عمود. آخر السطر ال12 بعد ما اشتغلتي آخر 3 سلاسل بتقفلي منزلقة على تالت سلسلة. السطر ال13 بدايته هندخل بمنزلقات لحد جوه السلسلتين. هتدخلي كده بمنزلقة على العمود، منزلقة على العمود اللي بعده، منزلقة جوه السلسلتين. وهنبدأ في السطر ال13 وبدايته هيبقى 3 أعمدة جوه السلسلتين، وبكده هيبقى البرواز ده خلص معانا. هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود وتشتغلي عمودين، 1 2. كده اشتغلنا 3 أعمدة والبرواز خلاص معانا. بعد كده بقى بنبدأ نشتغل 3 سلاسل عمود، وهنا هيبقى عندنا 4 من العمود. هتشتغلي 3 سلاسل 1 2 3 وعمود، والعمود بنشتغله جوه ال3 سلاسل. 3 سلاسل تاني عمود، 3 سلاسل تالت عمود، 3 سلاسل رابع عمود و3 سلاسل. فاحنا كده عندنا 4 من العمود، 1 2 3 4، وعندنا 5 من ال3 سلاسل، 1 2 3 4 5. بعد كده بتشتغلي الصدفة 3 أعمدة سلسلتين 3 أعمدة. بعد ما تشتغلي الصدفة بيبقى عندك نفس عدد الأعمدة والسلاسل، فهتشتغلي 3 سلاسل عمود، 3 سلاسل تاني عمود، 3 سلاسل تالت عمود، 3 سلاسل رابع عمود و3 سلاسل. ويبدأ الجزء يتكرر معاكي، وهو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي. وهنا بقى خلاص بقى سهل خالص، عبارة عن 3 أعمدة، وبنشتغل بعد كده الجزء اللي اشتغلناه ده. تمام. فانت لما هتكرري هتشتغلي جوه السلسلتين 3 أعمدة، وبتكرري بقى بنفس الطريقة. بيبقى عندك 4 من العمود و5 من السلسلتين بنفس الشكل كده. يبقى التكرار عندك من أول ما بتشتغلي ال3 أعمدة جوه السلسلتين لحد ال3 سلاسل اللي بعد رابع عمود. هتكرري كده ونرجع نكمل.
اخر السطر 13 بعد ما كررتي اخر 3 سلاسل مش هنشتغلهم 3 سلاسل، هتشتغلي سلسلة وبتشتغلي غرزة حشو. تمام، تشتغلي غرزة نص عمود مش حشو. تمام، هتشتغلي سلسلة وبتسيبي كده، تدخلي على ارتفاع التالت سلسلة، تسحبي اللفة وبتاخدي 3 لفات مع بعض. يبقى احنا كده اشتغلنا سلسلة نص عمود. السلسلة نص عمود دول بما على العمود عادي خالص، بس احنا كده عشان في السطر الجاي عايزين نشتغل العمود جوه في نص السلاسل. هترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، ودول كده بنعتبرهم عمود. واحنا هنا هنعدي من فوق ال3 أعمدة بسلسلتين. الجزء ده كله هيبقى عبارة عن عمود 3 سلاسل، ما عدا فوق ال3 أعمدة هيبقوا سلسلتين 2 بس عشان المفرش ما يكشكش معاكي. فكده اعتبر اشتغلنا عمود جوه السلاسل وبعدهم سلسلتين، وتدخلي جوه السلاسل تشتغلي عمود. احنا كده عندنا عمود سلسلتين. هتشتغلي بعد كده 3 سلاسل عمود. هيبقى ما بين الصدفة والصدفة عندنا كل الجزء ده 3 سلاسل عمود، الا الجزء اللي فوق ال3 أعمدة هيبقوا سلسلتين 2 بس. هتشتغلي 3 سلاسل وعمود، 3 سلاسل عمود و3 سلاسل. تمام، هيبقى بعد كده بقى لما نيجي نشتغل في الاخر هتشتغلي بقى العمود 3 سلاسل، فهيبقى عندك كل ده عمود 3 سلاسل ما عدا الجزء ده كده هو السلسلتين بس. وبعد كده بقى بتشتغلي في الصدفة. الصدفات هتبقى فوق الصدفات. ما بين الصدفة والصدفة هيبقى عندنا 3 سلاسل عمود ما عدا الجزء اللي فوق ال3 أعمدة. هتشتغلي 3 سلاسل أول عمود، 3 سلاسل تاني عمود، 3 سلاسل تالت عمود، 3 سلاسل رابع عمود، 3 سلاسل خامس عمود. وبعد كده وصلنا للجزء اللي فيه ال3 أعمدة بنشتغل فوقيه سلسلتين 2، وتبدأي تشتغلي بقى في العمود 3 سلاسل. تمام، بتكرري كده بنفس الطريقة. بيبقى عندك الصدفة وبعدها بيبقى عندك عمود 3 سلاسل ما عدا الجزء اللي فوق ال3 أعمدة بيبقوا سلسلتين 2. احنا كده اشتغلنا الصدفة. عندنا ما بين الصدفة والصدفة اللي بعدها هيبقى عندك 10 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده 3 سلاسل ما عدا الجزء ده. يعني عدد السلاسل الجزء ده عندك الفراغات دي بتتكرر 11 مرة. تمام، عشان في السطر الجاي هنشتغل السطر كله هيبقى عبارة عن صدفات. هتكرري بقى بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلناها كده لحد اخر السطر. اخر السطر بعد ما اشتغلتي اخر 3 سلاسل هتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى باقي عندك بعدها سلسلتين اللي هما فوق ال3 أعمدة. احنا لحد كده كان المفرش معانا عبارة عن شكل سداسي والجزء فيه بيتكرر 6 مرات، وده كده الشكل زي ما انت شايفة. السطر ال15 كله هيبقى عبارة عن صدفات. تمام، يعني هيتحول معانا في السطور اللي بعد كده بقى كل ما بنشتغل سطر بيتحول معانا المفرش من كان شكله سداسي اللي هيبقى مدور. تمام، فاحنا هنا هنشتغل جوه السلسلتين اللي فوق ال3 أعمدة هنشتغل صدفة من نفس الصدفة كده. هتدخلي كده بمنزلقة جوه السلسلتين وبترتفعي 3 سلاسل وتشتغلي عمودين، سلسلتين و3 أعمدة. فكده اعتبر اشتغلنا 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة، باعتبار ان 3 سلاسل أول عمود. تمام، كده اشتغلنا فوق السلسلتين صدفة، بعدها سلسلتين. والجزء ده هيمشي معانا ان احنا بنسيب 3 سلاسل وجوه ال3 سلاسل اللي بعدهم بنشتغل صدفة. تسيبي 3 سلاسل وجوه ال3 سلاسل اللي بعدهم بيبقى عندك صدفة. ومش بيبقى عندنا صدفة لا قبل الصدفة، يعني جوه ال3 سلاسل دول مفيش صدفة، وجوه ال3 سلاسل اللي بعد الصدفة برضو مفيش صدفة. عشان وانتي بتكرري كده تبقي واخدة بالك. هتشتغلي صدفة، احنا كده سيبنا 3 سلاسل.
وبعد ما بتشتغلي الصدفة بتشتغلي سلسلتين. يبقى هنا الجزء ده هيمشي كل السطر عبارة عن صدفة بعدها سلسلتين، وبتسيبي 3 سلاسل، وجوه ال3 سلاسل اللي بعدهم هتشتغلي صدفة. هتشتغلي الصدفة ونيجي نكمل. بعد ما بتشتغلي الصدفة بتشتغلي سلسلتين، وبتسيبي ال3 سلاسل اللي قبل الصدفة وتشتغلي الصدفة. هتكملي الصدفة ونرجع نكمل. زي ما انت شايفة كده اشتغلنا صدفة، فالسطر كله هيبقى صدفات. بعد الصدفة بتشتغلي سلسلتين، وبتشتغلي الجزء ده كله بنفس الطريقة اللي هقولها لك. بتسيبي اول 3 سلاسل بعد الصدفة، وتشتغلي جوه ال3 سلاسل اللي بعدهم صدفة وبعدها سلسلتين، تسيبي 3 سلاسل صدفة وبعدها سلسلتين، تسيبي 3 سلاسل، فهتبقي الصدفة اللي بعدها تشتغليها جوه السلسلتين، وبتسيبي 3 سلاسل وتكرري كده. وهاجي بقى اوريكي هيبقى عندنا كام صدفة. بعد ما اشتغلتي صدفة وبتسيبي 3 سلاسل وبتشتغلي صدفة سلسلتين، الجزء ده كله ماشي معاكي صدفة سلسلتين. فاحنا كده من اول الصدفة اللي هي فوق الصدفات اللي كانوا فوق بعض بيبقى عندنا 6 صدفات في الجزء. 1 2 3 4 5 6. واحنا عندنا الجزء كان بيكرر 6 مرات، 6 في 6 ب36. ابتداء من السطر ده الجزء هيكرر معانا 36 مرة، وهنا الجزء عبارة عن صدفة سلسلتين. تمام. هتكرري كده بنفس الطريقة، وتاخدي بالك ان احنا بنسيب 3 سلاسل ونشتغل جوه ال3 سلاسل اللي بعدهم قبل الصدفة اللي هنا كده. مش بنشتغل جوه ال3 سلاسل اللي قبلها ولا جوه ال3 سلاسل اللي بعدها. تمام. هتكرري كده بنفس الطريقة لحد اخر السطر. اخر السطر ال15 بعد ما اشتغلتي السلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. وده كده شكل السطر ال15 ماشي معانا كله عبارة عن صدفة سلسلتين، والصدفة سلسلتين متكررين في السطر 36 مرة. السطر 16 بدايته هتدخلي بمنزلقة على أول عمود يقابلك، ومنزلقة على العمود اللي بعده، ومنزلقة جوه السلسلتين، وهنشتغل جوه السلسلتين نفس الصدفة. فهترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وتشتغلي عمودين. 1 2 كده بقوا 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة. 1 2 3. كده اشتغلنا الصدفة. بعد الصدفة سلسلتين، وتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي غرزة حشو وسلسلتين، وهو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد اخر السطر، وبيتكرر 36 مرة. صدفة سلسلتين حشو سلسلتين. هشتغله معاكي مرة وانت بتكرريه لحد الاخر. هتشتغلي صدفة جوه سلسلتين الصدفة من 3 أعمدة. 1 كده 2 3 سلسلتين و3 أعمدة. 1 2 3. بعد ما اشتغلتي الصدفة اللي من 3 أعمدة سلسلتين 3 أعمدة، بتشتغلي سلسلتين حشو جوه السلسلتين وسلسلتين، وهو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد اخر السطر، وهيتكرر 36 مرة. وبعد كده المفرش كله الأجزاء اللي جاية كلها هتتكرر في السطر 36 مرة. اخر السطر ال16 بعد السلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ال17 هندخل بمنزلقات، منزلقة على أول عمود يقابلك، منزلقة على العمود اللي بعده، ومنزلقة جوه السلسلتين، وهنشتغل نفس الصدفة. الصدفات دي بتبقى فوق بعض. تمام. هتشتغلي في الأول 3 سلاسل وعمودين. 1 2 فكده بقوا 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة. 1 2 3. بعد الصدفة بتشتغلي سلسلتين، وتدخلي جوه السلسلتين اللي قبل غرزة الحشو، تشتغلي غرزة حشو وبعدها سلسلة وغرزة حشو جوه السلسلتين اللي بعد غرزة الحشو، وبعدها سلسلتين. 1 2. فكده اشتغلنا سلسلتين حشو سلسلة حشو سلسلتين. هو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي. هتشتغلي جوه سلسلتين الصدفة نفس الصدفة 3 أعمدة. 1 2 3 سلسلتين و3 أعمدة. 1
اتنين تلاتة. بعد ما بتشتغلي الصدفة بتشتغلي سلسلتين حشو جوه اول سلسلتين، وبعدين سلسلة واحدة حشو جوه سلسلتين اللي بعد غرزة الحشو، وسلسلتين، وبتكرري بقى صدفة سلسلتين حشو سلسلة حشو سلسلتين. هو ده كده الجزء اللي هيتكرر معاكي لحد الاخر. اخر السطر ال17 بعد ما كررتي واشتغلتي اخر سلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ال18 بدايته بندخل بمنزلقات لحد جوه السلسلتين، منزلقة على اول عمود، ومنزلقة على العمود التاني، ومنزلقة جوه السلسلتين، وهنشتغل نفس الصدفة. في اول السطر بنرتفع 3 سلاسل ونشتغل عمودين، 1 2 كده اشتغلنا 3 أعمدة، سلسلتين و3 أعمدة، 1 2 3. كده اشتغلنا الصدفة. بعد الصدفة بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وبتكرري صدفة 3 سلاسل. السطر كله هيمشي صدفة 3 سلاسل، فبتعدي كده من فوق الجزء ده وبتشتغلي الصدفة من 3 أعمدة، 1 2 3، سلسلتين و3 أعمدة، 1 2 3. بعد الصدفة بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وبتتنقلي على الصدفة اللي بعدها، والسطر كله بيمشي معاكي صدفة 3 سلاسل. اخر السطر ال18 بعد ما اشتغلتي ال3 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وكده لما هتيجي تشوفي المفرش هتلاقيه خلاص بقى شكل مدور. السطر ال19 بدايته هندخل بمنزلقة على عمود، ومنزلقة على العمود اللي بعده، ومنزلقة جوه السلسلتين، وبنشتغل نفس الصدفة. ترتفعي 3 سلاسل وتشتغلي العمودين، 1 2، فكده بقوا 3 أعمدة، سلسلتين و3 أعمدة، 1 2 3. كده اشتغلنا الصدفة. بعد الصدفة بتشتغلي سلسلتين حشو جوه ال3 سلاسل وسلسلتين، وده اللي بيتكرر معاكي. بتشتغلي الصدفة جوه سلسلتين الصدفة اللي تحت، 3 أعمدة، كده 2 3، سلسلتين 3 أعمدة، 1 2 3. بعد الصدفة بتشتغلي سلسلتين حشو سلسلتين، سلسلتين وحشو جوه ال3 سلاسل وسلسلتين. هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي، صدفة سلسلتين حشو سلسلتين. هتكرري كده لحد الاخر. اخر السطر 19 بعد السلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ال20 بدايته هنشتغل الصدفة، فهندخل بمنزلقات لحد السلسلتين، منزلقة 2 3، ونبدأ نشتغل في الصدفة. فبنرتفع ال3 سلاسل وتشتغلي العمودين، 1 2، سلسلتين و3 أعمدة، 1 2 3. بعد الصدفة هتشتغلي سلسلتين وتدخلي جوه السلسلتين اللي قبل غرزة الحشو وتشتغلي غرزة حشو. بعد غرزة الحشو 3 سلاسل، 1 2 3، وتشتغلي غرزة حشو جوه السلسلتين اللي بعد غرزة الحشو وسلسلتين. يبقى احنا كده اشتغلنا من بعد الصدفة سلسلتين حشو جوه السلسلتين، 3 سلاسل حشو جوه السلسلتين اللي بعدهم وسلسلتين. هو ده اللي بيتكرر معاكي. يبقى احنا اللي بيتكرر معانا الصدفة 3 أعمدة، وبعد ال3 أعمدة سلسلتين و3 أعمدة، 1 2 3. بعد الصدفة سلسلتين
حشو جوه السلسلتين وثلاث سلاسل، حشو جوه السلسلتين اللي بعدهم وسلسلتين. هو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي من اول الصدفة لحد السلسلتين اللي بعد غرزة الحشو. هتكرري كده لحد الاخر. اخر السطر ال20 بتقفلي بمنزلقة على ثالث سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ال21 بدايته هندخل بمنزلقات لحد ما نوصل جوه السلسلتين. منزلقة 2 3. هنبدأ في السطر ال21 هترتفعي الثلاث سلاسل اللي بنعتبرهم عمود وتشتغلي عمودين، 1 2، فكده بقوا 3 أعمدة. سلسلتين و3 أعمدة، 1 2 3. كده اشتغلنا الصدفة. بعد الصدفة هتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبنكرر. هو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي، صدفة 5 سلاسل. جوه سلسلتين الصدفة بتشتغلي الصدفة 3 أعمدة، 1 2 3، سلسلتين 3 أعمدة، 1 2 3. بعد ما بتشتغلي الصدفة بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر، الصدفة 5 سلاسل. آخر السطر ال21 بتقفلي بمنزلقة على ثالث سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ال22 بدايته بندخل بمنزلقات، تدخلي كده بمنزلقة على عمود، منزلقة على العمود اللي بعده، ومنزلقة جوه السلسلتين، ترتفعي 3 سلاسل. ده كده بداية السطر ال22 وتشتغلي العمودين، 1 2، سلسلتين و3 أعمدة، 1 2 3. كده اشتغلنا الصدفة. بعد الصدفة بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وتشتغلي غرزة حشو جوه ال5 سلاسل في النص كده، 1 2 3. يبقى كده الجزء عبارة عن صدفة 3 سلاسل حشو جوه السلاسل و3 سلاسل. بتكرري صدفة من 3 أعمدة، 1 2 3، وسلسلتين و3 أعمدة، 1 2 3. بعد الصدفة بيبقى عندك 3 سلاسل حشو و3 سلاسل، 3 سلاسل حشو 3 سلاسل، وبتكرري. هو ده اللي بيتكرر معاكي، صدفة 3 سلاسل حشو 3 سلاسل. آخر السطر ال22 بتقفلي بمنزلقة على ثالث سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ال23 بدايته بتدخلي بمنزلقة على العمود، منزلقة على العمود اللي بعده، ومنزلقة جوه السلسلتين، وبنشتغل نفس الصدفة اللي بتبقى معانا في أول السطر، 3 سلاسل ارتفاع عمود وعمودين، سلسلتين 3 أعمدة، 1 2 3. كده اشتغلنا الصدفة. بعد الصدفة 3 سلاسل، 1 2 3، حشو جوه ال3 سلاسل اللي قبل غرزة الحشو، 3 سلاسل، 1 2 3، حشو جوه ال3 سلاسل اللي بعد غرزة الحشو، 1 2 3، 3 سلاسل. يبقى اللي بعد الصدفة بيبقى 3 سلاسل حشو، 3 سلاسل حشو، 3 سلاسل، وده اللي بيتكرر معاكي لحد الآخر. هتشتغلي الصدفة، يبقى احنا كده ده بداية التكرار معانا، صدفة من 3 أعمدة، سلسلتين و3 أعمدة. بعد الصدفة بيبقى عندك 3 سلاسل حشو، 3 سلاسل حشو، 3 سلاسل، 3 سلاسل حشو، 3 سلاسل حشو، 3 سلاسل، ويبدأ بقى معاكي التكرار، وهو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر.
آخر السطر 23 بتقفلي منزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر 24 بدايته بندخل بمنزلقات لحد جوه السلسلتين، منزلقة 2 تالت، وهنشتغل نفس الصدفة، بترتفعي 3 سلاسل وتشتغلي عمودين، 1 2، فكده بقوا 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة، 1 2 3. كده اشتغلنا الصدفة. من بعد الصدفة هتشتغلي 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. 7 سلاسل هيعدوا من فوق الجزء اللي فيه سلاسل، وبنكمل وبنكرر الجزء، بنشتغل الصدفة. يبقى الجزء اللي بيتكرر معانا صدفة 7 سلاسل، صدفة من 3 أعمدة، كده 2 3 سلسلتين 3 أعمدة، 1 2 3. بعد الصدفة 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. هتكرري كده الصدفة 7 سلاسل لحد آخر السطر. آخر السطر 24 بعد ما اشتغلتي ال7 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر 25 هندخل بمنزلقة على العمود، ومنزلقة على العمود اللي بعده، ومنزلقة جوه السلسلتين، وبنشتغل الصدفة. هترتفعي 3 سلاسل وتشتغلي عمودين، 1 2، كده بقى عندنا 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة، 1 2 3. بعد الصدفة هتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتدخلي جوه ال7 سلاسل في النص كده تشتغلي غرزة حشو، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبنكرر، وهو ده اللي بيتكرر معاكي، صدفة 5 سلاسل حشو 5 سلاسل. هتدخلي جوه سلسلتين الصدفة تشتغلي الصدفة 3 أعمدة، 1 2 3 سلسلتين و3 أعمدة، 1 2 3. بعد الصدفة بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، غرزة حشو جوه السلاسل، و5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبتكرري صدفة 5 سلاسل حشو جوه ال7 سلاسل و5 سلاسل. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر 25 بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. ده كده شكل السطر عندنا. السطر 26 هندخل بمنزلقات، منزلقة على العمود، ومنزلقة على العمود اللي بعده، ومنزلقة جوه السلسلتين، ونبدأ في السطر 26. هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وتشتغلي عمودين، 1 2 سلسلتين 3 أعمدة، زي ما بنشتغل تحت كده. زي ما انت شايفة الأجزاء كده سهلة وبسيطة خالص معانا. كده اشتغلنا الصدفة. بعد الصدفة هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وتدخلي جوه ال5 سلاسل تشتغلي غرزة حشو، 3 سلاسل، 1 2 3، غرزة حشو جوه ال5 سلاسل اللي بعدهم، و4 سلاسل، 1 2 3 4، وبتكرري بتشتغلي جوه سلسلتين الصدفة صدفة من 3 أعمدة، 1 2 3 سلسلتين 3 أعمدة. يعني الصدفات ثابتة معانا، اللي بيختلف بس الجزء اللي بين الصدفة واللي بعدها. بعد الصدفة هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، حشو جوه أول 5 سلاسل، وبعدين 3 سلاسل، 1 2 3، حشو جوه تاني 5 سلاسل،
وأربع سلاسل، 1 2 3 4. وبتكرري بقى بالصدفة، يبقى هو الجزء ده عبارة عن صدفة، 4 سلاسل حشو، 3 سلاسل حشو، 4 سلاسل. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر 26 بتقفلي بمنزلقة من بعد ما اشتغلتي ال4 سلاسل على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. سطر 27 هنشتغله بنفس الطريقة، هنشتغل في أول السطر الصدفة، فهتشتغلي كده منزلقات لحد ما توصلي جوه السلسلتين. وبداية السطر 27 بترتفعي 3 سلاسل وبتشتغلي عمودين، 1 2، فكده اعتبروا اشتغلنا 3 أعمدة، بعدهم سلسلتين و3 أعمدة، 1 2 3. من بعد الصدفة هيبقى عندك 9 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. ونبدأ نكرر، يبقى الجزء هيبقى عبارة عن صدفة فوق الصدفة و9 سلاسل. فهتشتغلي التكرار اللي هو هنكرره بعد كده لحد آخر السطر، صدفة من 3 أعمدة وسلسلتين و3 أعمدة، 1 2 3. من بعد ما بتشتغلي الصدفة بتشتغلي 9 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. وتبدأي تكرري زي ما انت شايفة كده، بيبقى ده كده الشكل عندك، السلاسل بتعدي من فوق السلاسل لتحت، تمام. فيبقى الجزء اللي بيتكرر عندك عبارة عن صدفة 9 سلاسل. هتكرري كده ونرجع نكمل. آخر السطر 27 بعد ما اشتغلتي 9 سلاسل بتقفلي بمنزلقة زي آخر كل سطر كده على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر 28 بدايته هندخل بمنزلقات، منزلقة على عمود ومنزلقة على العمود اللي بعده ومنزلقة جوه السلسلتين، وبنشتغل الصدفة. ترتفعي 3 سلاسل وتشتغلي عمودين، 1 2 سلسلتين و3 أعمدة، 1 2 3. كده اشتغلنا الصدفة. بعد الصدفة 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 حشو جوه السلاسل، 1 2 3 4 5. وبنكرر، يبقى اللي بيتكرر معاكي صدفة 5 سلاسل حشو 5 سلاسل. هتشتغلي الصدفة، عمود 2 3 سلسلتين 3 أعمدة، يبقى كده اشتغلنا 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 غرزة حشو جوه السلاسل و5 سلاسل، 1 2 3 4 5. وبتكرري كده لحد الآخر، صدفة 5 سلاسل حشو 5 سلاسل. هتكرري ونرجع نكمل. آخر السطر 28 بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. احنا عندنا السطر 29 هيبقى آخر سطر في الصدفات، والسطر الجاي هيبقى أول سطر في الكنار. فهنا الصدفة هتبقى من 3 أعمدة، 3 سلاسل 3 أعمدة، تمام. يبقى السطر 29 بدايته تدخلي بمنزلقات لحد ما توصلي جوه السلسلتين، منزلقة على أول عمود يقابلك، منزلقة على اللي بعده، ومنزلقة جوه السلسلتين، وترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3 عمودين، 1 2. كده اشتغلنا 3 أعمدة. بعد ال3 أعمدة هتشتغلي 3 سلاسل مش سلسلتين، 1 2 3. تاخدي بالك كده ان هما بقوا 3. وبعد كده بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. يبقى احنا كده اشتغلنا صدفة من 3 أعمدة، 3 سلاسل 3 أعمدة، بعدها 4 سلاسل، 1 2 3 4 حشو جوه السلاسل اللي قبل غرزة الحشو، 3 سلاسل، 1 2 3 حشو جوه السلاسل، و4 سلاسل، 1 2 3 4. وبنكرر، لما بنكرر بتشتغلي الصدفة من 3 أعمدة، 1
2 3 وتلات سلاسل، 1 2 3 وتلات أعمدة. يعني الصدفة اختلفت معانا وبقى الفرق بين التلات أعمدة واللي بعدهم 3 سلاسل مش سلسلتين. بعد كده بتشتغلي 1 2 3 4 سلاسل حشو جوه السلاسل اللي قبل الحشو، 3 سلاسل 1 2 3 حشو جوه السلاسل اللي بعد الحشو، و4 سلاسل 1 2 3 4. وبتكرري كده، والجزء اللي بيتكرر عبارة عن صدفة من 3 أعمدة 3 سلاسل 3 أعمدة 4 سلاسل حشو 3 سلاسل حشو و4 سلاسل. هتكرري بنفس الطريقة كده لحد الآخر. آخر السطر 29 بعد ال4 سلاسل بنقفل بمنزلقة على تالت سلسلة. احنا لحد السطر 29 كنا شغالين صدفات فوق بعض زي ما انت شايفة كده. السطر 30 هو بداية أول سطر معانا في القنار. احنا عندنا القنار هيبقى 3 سطور، ده أول سطر فيه. فاحنا هنا هنشتغل على ال3 أعمدة حتى ارتفعي 3 سلاسل، وبنشتغل هنا على كل عمود عمود. ال3 سلاسل يعتبروا أول عمود اشتغلناه على أول عمود. بعد كده بتشتغلي عمود على تاني عمود وعمود على التالت. بعد ال3 أعمدة اللي اشتغلناهم على كل عمود عمود بتدخلي جوه ال3 سلاسل تشتغلي 6 أعمدة على طول كده، مفيش فرق سلاسل. 1 2 3 4 5 6. يبقى احنا كده جوه ال3 سلاسل اشتغلنا 6 أعمدة، 1 2 3 4 5 6. بعد كده بنشتغل على ال3 أعمدة على كل عمود عمود. يعني الجزء ده كده هيبقى فيه عندك 12 عمود. تشتغلي كده على كل عمود عمود. اشتغلنا 3 أعمدة وبعدهم 6 بقوا 9 وبعدهم 3، فكده عندنا في الجزء ده كده 12 عمود. هتشتغلي بعد كده 4 سلاسل، 1 2 3 4، ونبدأ نكرر. ال4 سلاسل دول بيعدوا من فوق الجزء ده كده. تمام. هتكرري بقى بإنك بتشتغلي على ال3 أعمدة بتوع الصدفة على كل عمود عمود. 1 2 3. زي ما انت شايفة كده احنا عندنا من فوق السلاسل. بعد كده بتدخلي جوه ال3 سلاسل تشتغلي 6 أعمدة. 1 2 3 4 5 6. اشتغلنا 6 أعمدة جوه ال3 سلاسل، وعلى ال3 أعمدة هتشتغلي على كل عمود عمود. 1 2 3. فاحنا كده اشتغلنا 3 أعمدة على كل عمود عمود، 6 أعمدة جوه السلاسل، 3 أعمدة على كل عمود عمود. بعد كده بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وتبدأي تكرري. تشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود، 6 أعمدة جوه السلاسل، و3 أعمدة على كل عمود عمود. تمام. وبعد كده 4 سلاسل بيعدوا من فوق السلاسل. هتكرري الجزء ده كده لحد آخر السطر. آخر السطر 30 بعد ما اشتغلتي آخر 4 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر 31 وده تاني سطر معانا في القناة. هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على أول عمود. على تاني عمود هتشتغلي عمود، العمود ده يعتبر بلفة معانا. تمام. وعلى التالت بنشتغل عمود بلفة. يبقى احنا كده اشتغلنا على ال3 أعمدة على كل عمود عمود، والعمود هنا بلفة. أما ال6 أعمدة هنشتغل عليهم العمود بلفتين. فبتشتغلي 3 سلاسل، يبقى كده اشتغلنا 3 أعمدة 3 سلاسل، وهتاخدي لفتين على الإبرة، وهنشتغل على كل عمود عمود وبعده سلسلة. وتاخدي بالك كده ان احنا هنا هنشتغل العمود بلفتين، بس هناخد عدد لفاته بقى ايه على 4 مرات. يعني هناخد أول لفة لوحدها، وبعدين لفتين، وبعدين لفتين، وبعدين لفتين، فهيطول معانا برضو، هيدي شكل جميل. هتشتغلي بعد كده سلسلة، تاخدي لفتين على الإبرة، وبتشتغلي على تاني عمود عمود بلفتين، وبناخد عدد لفاته على 4 مرات. أول لفة لوحدها، وبعدين لفتين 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 وسلسلة. تالت عمود بلفتين. عرفتي طريقته خلاص. تمام. اما لو شغاله العمود بلفه العادي اللي بناخد عدد اللفات على مرتين، فهنا برضو بتاخدي عدد اللفات على 3 مرات.
بعد كده سلسلة وتاخدي لفتين على الإبرة وتشتغلي رباع عمود بلفتين، سلسلة، خامس عمود بلفتين، سلسلة، سادس عمود بلفتين. يبقى احنا كده على الست أعمدة اللي اشتغلناهم جوه ال3 سلاسل اشتغلنا 6 أعمدة ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل وبنشتغل هنا 3 أعمدة بلفة، يبقى هنا 3 أعمدة بلفة وهنا 3 أعمدة بلفة، أما هنا بلفتين. هتشتغلي على كل عمود عمود بلفة، 1 2 3. وده كده الشكل عندك تمام. عندنا هنا 3 أعمدة 3 سلاسل، 6 أعمدة بلفتين ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، 3 سلاسل 3 أعمدة بلفة. بعد ال3 أعمدة بلفة بتشتغلي سلسلة واحدة بس وبتبدأي تكرري. هتشتغلي على أول 3 أعمدة على كل عمود عمود بلفة بالطريقة بقى اللي اشتغلنا بيها المفرش كله. بعد ال3 أعمدة 3 سلاسل، وبعد ال3 سلاسل عندنا 6 أعمدة هنشتغل على كل عمود فيهم عمود بلفتين بالطريقة بقى اللي شفتيها، وبعده سلسلة، عمود بلفتين بعده سلسلة. كده تالت واحد، سلسلة، كده 4 وسلسلة، 5 سلسلة، 6. كده اشتغلنا 6 أعمدة بلفة ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، 1 2 3 4 5 6. 3 سلاسل، 3 أعمدة بلفة، 1 2 3. ده كده الجزء اللي بيتكرر معانا ما بين الجزء واللي بعده بيبقى عندك سلسلة، ده كده الجزء وبعده سلسلة تمام. فاللي هيتكرر معاكي من أول العمود أبو لفة الأول لحد السلسلة اللي بعد ال3 أعمدة، بتكرري كده لحد الآخر تمام. آخر السطر 31 بعد ما اشتغلتي السلسلة بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. ودلوقتي هنبدأ في السطر 32 وده هيبقى آخر سطر معانا في المفرش وهنشتغله بغرزة البيكو. أول حاجة هندخل بمنزلقات، منزلقة على تاني عمود يعتبر ومنزلقة على التالت. احنا المفروض على تالت عمود هنشتغل غرزة حشو، فبترتفعي سلسلة وهنيجي نقفل فيها في آخر السطر بمنزلقة وتبان معانا غرزة حشو. بعدها تشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. هتروحي على أول سلسلة من ال4 اللي هي تعتبر معانا تاني سلسلة اشتغلناها وتقفلي بمنزلقة. كده اشتغلنا غرزة بيكو. بعد غرزة البيكو بتشتغلي سلسلة تمام. على العمود هتشتغلي غرزة حشو وبعده بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. وعلى أول سلسلة بتقفلي بمنزلقة وبعدها سلسلة. كده اشتغلنا غرزة البيكو وبعدها سلسلة. على العمود اللي بعده بتشتغلي غرزة حشو، 4 سلاسل، 1 2 3 4. تقفلي بمنزلقة على أول سلسلة. كده اشتغلنا غرزة البيكو وبعدها سلسلة، وبنكرر كده على كل عمود بنشتغل غرزة حشو، 4 سلاسل، ونقفل بمنزلقة على أول سلسلة. وبعد ما قفلنا بمنزلقة نشتغل سلسلة ونكرر كده على العمود اللي بعده غرزة حشو، 4 سلاسل، 1 2 3 4. وبنقفل بمنزلقة على أول سلسلة وبعدها سلسلة، غرزة حشو على العمود. وبعد كده بتشتغلي 4 سلاسل وتقفلي بمنزلقة على أول سلسلة وبعدها سلسلة. على العمود بتشتغلي غرزة حشو وبعد غرزة الحشو 4 سلاسل، 1 2 3 4. وبتقفلي
لفة وبتقفلي بمنزلقة على اول سلسلة. كده اشتغلنا غرزة البيكو وبعدها سلسلة. بعد كده بنسيب ال3 سلاسل وعلى اول عمود هتشتغلي غرزة حشو وبعده 3 سلاسل 1 2 3 غرزة حشو على تالت عمود من ال3 أعمدة اللي هما كانوا أول 3 أعمدة في الجزء اللي بعد. فاحنا كده اشتغلنا بالطريقة اللي شفناها اللي شفتيها معايا كده، وبقى عندنا كام غرزة بيكو؟ 1 2 3 4 5 6 7. وبعد ما بنشتغل آخر غرزة حشو على أول عمود بيبقى عندنا 3 سلاسل ونبدأ نكرر اللي اشتغلناه اللي هما ال7 غرز بيكو دول. أنا هشتغلها معاكي مرة وانتي بتكرري لحد الآخر. بعد غرزة الحشو اللي بتشتغليها على تالت عمود بتشتغلي 4 سلاسل وتقفلي بمنزلقة على أول سلسلة وسلسلة على أول عمود، بتكرري نفس اللي بنشتغله كده، غرزة حشو و4 سلاسل ونقفل بمنزلقة على السلسلة الأولى وسلسلة حشو على تاني عمود 1 2 3 4 وتقفلي بمنزلقة على ايه؟ على أول سلسلة وبعدها بتشتغلي سلسلة. هتكرري كده، هتشتغلي على كل عمود غرزة حشو و4 سلاسل وبتقفلي بمنزلقة على أول سلسلة وبعدين سلسلة لحد ما توصلي لحد آخر عمود اللي هو رقم 6 في الأعمدة اللي بلفتين، وهنرجع نكمل. بعد ما كررتي واخر غرزة حشو اشتغلتي على 6 عمود بيبقى عندنا بعدها غرزة البيكو الأخيرة اللي هي رقم 7. تشتغلي غرزة البيكو 4 سلاسل وتقفلي بمنزلقة على أول سلسلة وسلسلة، وعلى أول عمود من ال3 اللي هو آخر 3 أعمدة في الجزء بتشتغلي غرزة حشو وبعد كده 3 سلاسل وتروحي على الجزء اللي بعده بقى نبدأ نشتغل نفس اللي اشتغلناه. فبتسيبي أول عمودين وعلى التالت بتشتغلي غرزة حشو وبعدها بيكو بنفس الطريقة. تمام؟ يبقى انت عندك في الجزء ده بيبقى عندك 7 من غرز البيكو، 1 2 3 4 5 6 7 وبعدهم 3 سلاسل. هتكرري بالشكل ده كده لحد آخر السطر. آخر السطر بعد ما اشتغلتي ال3 سلاسل، واحنا كده وصلنا لآخر السطر وآخر المفرش. بعد ما اشتغلتي ال3 سلاسل احنا كنا ارتفعنا سلسلة وقلنا هنقفل فيها وتبين غرزة حشو. هتدخلي كده جوه السلسلة وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. بعد كده بتاخدي لفة على الإبرة وبتسحبي الخيط وبتسيبي حتة خيط كده عشان نقفل بيها، وبعد كده بتقصي الخيط. بعد ما بتقصي الخيط بتثبتي اللفة لتحت وبإبرة التقفيل بتنزلي تحت الأعمدة كده وتقفليه كويس، وبعد كده بتقصي الخيط. بعد ما قصيتي الخيط خلاص، بعد ما قفلتيه طبعا، ده كده بيبقى شكل المفرش عندك. المفرش مفرود ومظبوط جدا. كل اللي هتعمليه بعد ما بتخلصي المفرش ان انت بتكويه بمكوه خفيفه على ظهر الشغل، عشان طبعا مطرح ايدينا بيبقى مش مفرود قوي، لكن هو كمفرش القطر بتاعه مفرود جدا ومفيهوش اي كشكش. انا بكده خلصت معاكي فيديو المفرش. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي. ان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.